السلام عليكم. عليكم السلام. شو اسمك يا بطل، لقبك؟ تايجر. تايجر البطل. شنو اليوم ايش عندك؟ استعراض بال skate. شنو سكيتك؟ سيبا. سيبا شنو نوعه؟ نوعه شو اسمه هذا؟ HF. HF، سيبا HF. باله؟ نعم. باله اصلي شنو، اوروبي؟ نعم. بالعافية، حلو كلش حلو وراقي. يلا استعرض لنا حركات هنا اللي تعرفهن اكيد. حلو يا بطل، دير بالك الرصيف. عاشت ايدك، عاشت ايدك تايجر، شكرا لك، وان شاء الله ارقى وارقى السكيتات. التصميم والشكل طبعا كلش حلو. موفق حبيبي وردة تايجر.